السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا على خير، يكون كلشي مزيان. هاد la vidéo هادي اللي غادي ندير لكم، حيت شفت بزاف ديال الناس اللي ما كيعرفوش شنو هي اولى المراحل اللي خاصها تدار ملي كيجيو لفرنسا، خصوصا الناس اللي عندهم فيزا ديال un conjoint français. Donc ملي كتجي لفرنسا، اول الخطوات اللي خصك دير من بعد ال validation ديال الفيزا، وخصوصا الا كان الانسان كيعاني من شي مرض ولا كانت شي حمله جاية في الطريق، هو تدفع l'ouverture des droits ديالك ديال la sécurité sociale. Donc بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، هو انه كاين نظام ديال التغطية الصحية اللي كيستافد منه كلشي. Donc هذا النظام هذا ديال la sécurité sociale كيخص ضروري الواحد يدفع une demande باش يولي كيستافد من هاد التغطية الصحية اللي هي اللي كترجع تقريبا 70% من داكشي اللي كيتخلص في les consultations، في الدوايات، في كلشي. داكشي النسبة اللي كتبقى كتكلف بها la mutuelle. Donc une fois الواحد كيجي لفرنسا وكيدير validation ديال الفيزا، كنعتبر ان هذه اهم واول خطوة كيخصها تدار، هو انك تدفع باش تخرج ليك اول حاجة le numéro de sécurité sociale ديالك. هذاك الرقم ديال sécurité sociale هو اللي غتحتاج فين ما تبغي تمشي، مثلا عند الطبيب ولا تبغي تمشي تاخذ دواء ولا اي حاجه. Et من بعد بطبيعة الحال كتخرج لك la carte vitale. هاد la carte vitale هادي كيكون فيها هذاك الرقم اللي قلنا ديال sécurité sociale، وفين ما هي كتولي كتمشي عند شي طبيب ولا ال pharmacie ولا شي حاجة، هي اللي كتعطيهم. Donc على حساب المناطق، كاين المناطق اللي ما كيتعطلش فيهم ال traitement ديال ال dossier، et كاين مناطق اللي كيتعطل، et كاين بلايص اللي la carte vitale كتخرج فيهم بالزربه. Donc بالنسبة la demande ديال l'ouverture des droits كتختلف بالنسبة للطلبه، بالنسبة لبزاف ديال الفئات، mais هذا الفيديو خاص بالناس اللي جايين في الفيزا ديال un conjoint français. Donc غادي نوريكم le fichier كيفاش تيليشارجيوه et شنو كيعمر فيه هذاك ال fichier. هو واحد ال document اللي كتعمروه وكتصيفطوه مع des documents اخرين. هادشي كاملو غادي نشرحو لكم مباشرة في هاد la vidéo، في الكماله ديال هاد la vidéo هادي. وإلا بقاو عندكم des questions، مرحبا بهم، خليو لهم ليا في les commentaires وانا ان شاء الله غادي نجاوب عليهم. ومن بعد ان شاء الله غادي نكملوا بالمراحل الاخرى اللي غادي خصكم ديروا. بقاو مع الكماله ديال la vidéo. Donc voilà، مرحبا مرة اخرى في الكماله ديال هاد la vidéo هادي اللي كيف قلت لكم غنبين لكم شنو هو le document وبالسميه ديالو غادي تلقاوه sur internet. انا نخلي لكم ال lien ديال ال site في le descriptif. هو هاد le Cerfa بالرقم ديالو. هاد demande d'ouverture de droits كيديرها اي واحد، bien sûr soit مرا soit راجل، اللي كيكون هو la partie نقدروا نقولوا étrangère، مغربية جزائرية تونسية من اي بلاد، اللي كيكون تزوج ب un conjoint français et التحق به في فرنسا، d'accord. Donc soit في le cadre ديال regroupement familial، soit في le cadre ديال passeport talent et ال regroupement familial ديالها اللي ميسر، soit في le cadre ديال un conjoint français اللي التحق. Donc هذا هو le document في الواحد كيعمر la demande ديالو كيدفعها لل CPAM. CPAM هي la caisse اللي كتكون مكلفة بالتعويض على الخدمات الصحيه. Donc هاد ال document هذا كتخرجوه ولا كتعمروه بال PDF غير في ال PC ديالكم اللي عجبكم. Donc من طبيعة الحال هنا كيقول لك السمية والكنية كتعمرهم الفوق، vos nom et prénom، ال numéro de sécurité sociale bien sûr غيكون مازال ما عندكمش، ما عدا في le cas ديال الناس اللي كيكونوا بعض المرات بداو بال demande ديال la CAF، كاين اللي كيقدر يكون عنده ال numéro de sécurité sociale قبل. في الاغلب ما غيكونش عندكم، ما فيها باس، غتخليوه خاوي. numéro d'allocataire في الاغلبية هو ما غيكونش، حيتاش كي هنا غتكونوا مثلا مازال ما درتوش la demande ديال la CAF اللي غندير لكم عليها حتى هي une vidéo ان شاء الله. la date de naissance، voilà، كاملها بالنهار والشهر والعام. la nationalité، donc بالنسبة للناس اللي des étrangers غيدير هنايا étranger autre ويكتب قدامها ال nationalité ديالو. l'adresse، كنهضروا على l'adresse اللي مستقرين فيها دابا مع ال conjoint، ال code postal و la commune. ال numéro ديال التليفون، الا مازال ما عندكمش شي حاجة من الاحسن انكم ديروا ديال ال conjoint. et هنايا l'adresse mail، donc كيقول لكم الا ما عندكمش adresse personnelle، شنو هي l'adresse ديال l'organisme auprès duquel vous avez élu domicile؟ voilà، في الاغلبية الناس اللي مثلا في HLM ولا شي حاجة كيديروا ال code postal ديال فين هما مقيمين في ديك المده. donc la situation ديال le demandeur au regard de l'emploi، donc activité salariée professionnelle، الا كنتو كاينه شي activité كتكوشيو هادي وكتكتبوا شنو هي، sinon كديروا sans activité، ياك؟ voilà، هنا الا كانت شي autre cas de figure كتكتبوها، ما كانش كديروا sans activité. la date d'arrivée en France، كديروا la date بالضبط اللي دخلتو فيها لفرنسا، كتعمروها هنايا، صافي. وهادي بحال قلنا هي attestation sur l'honneur اللي كيف نقولوا حنايا تصريح بالشرف بلي ديك المعلومات كاملة صحيحه. كتكتب VA، كدير المدينه، التاريخ، وكتسني هنايا. اللي مهم في هاد la demande هادي هو انها خصكم تصيفطوها لل CPAM، تما في la poste ديال اللي تابعه ليه المحل الاقامة ديالكم، واخا؟ et كيخصكم ضروري ديروا معاه des documents اللي هما جد مهمين. فبالنسبه للناس des conjoints français وكذا، تيكونوا خصهم يعطيو فوتوكوبي ديال la carte ولا من الاحسن ديال ال passeport، ياك؟ فوتوكوبي ديال الفيزا et photocopie ديال ال validation ديال الفيزا، حيتاش مثلا حنا كنا وقعنا في هذا الغلط، ما صيفطناهاش، سحبنا الفيزا هي le titre de séjour، alors لا، ال validation ديال الفيزا هي اللي كتولي كتعتبر هذاك titre de séjour ديالكم هنا باش la demande كتقدر انها traiter، واخا؟ et une copie intégrale ديال l'acte de naissance ولا extrait de votre acte de naissance بطبيعة الحال الا كان عندكم. donc هاد الشيء هي اهم حاجه. واهم حاجة عاوتاني بالنسبة للناس اللي جاو ب visa conjoint français، من الاحسن انهم يديروا une copie ديال l'acte، هذاك l'acte اللي بالفرونسي ولا لا ترانسكريبسيون ديالتو اللي خرجت لكم من نونت، حتى هي كديروها مع les documents باش ما يقولوش لكم راه خاصكم عندكم un complément ولا شي حاجه. donc هاد القضية ديال pour justifier la stabilité de votre résidence وكذا، الناس اللي كيجيو pour زعما جاي بالفيزا ديال conjoint français ما كيحتاج انه يثبتها، كيثبت غير بالعقد ديال الزواج، واخا؟ donc هذه هي اهم المعلومات. et justificatif de domicile، هذا كنت غادي ننساه. مثلا هذيك ال facture ديال الضو اللي ولاو فيها السميات ديالكم مثلا بجوج، voilà، ولا ال facture ديال الماء ولا ال quittance de loyer، voilà. donc هذه هي مهمة بالنسبة لل dossier ديالكم باش يكمل وما تكونش خاصة حتى شي حاجه. donc عاوتاني تقدروا تزيدوا ال relevé ديال l'identité bancaire اللي هو l'IBAN. الى عندكم compte ديالك بوحدك كتقدر انك ديرو مباشره، sinon كدير un compte joint اللي كيكونوا فيه سميات ديال الطرفين بجوج. علاش؟ حيتاش من طبيعة الحال ملي كيوليو كيكونوا des remboursements كيرجعوهم لكم، كيوصلوكم في هذاك ال compte. donc هاد l'IBAN هذا هو اللي كيمثل ال compte bancaire فين غادي يرجعوا لكم الفلوس. donc هنا عاوتاني كاينين des exceptions. الا كانوا des enfants mineurs à votre charge، كيخصكم تزيدوا واحد le formulaire اللي سميتو ال S 3705 اللي غادي تلقاوه حتى هو sur internet، اللي هو كطلبوا فيه le rattachement des enfants mineurs، واخا؟ هنا يا اما كديروها نتوما يا اما مثلا الطرف الفرنسي اللي كيكون déjà عنده. ال compte ديال Ameli وعنده la carte vitale وكلشي. هنا كيدير la demande ديال la carte vitale وكلشي لهادوك les enfants. واخا، donc كيف ما شفنا، هذه هي اهم المعلومات اللي كتكون مطلوبه في هذا le document. Donc كتخرجوه، كتسنيوه، كلشي هو هذاك، et كتصيفطوه كيف قلنا l'adresse ديال CPAM القريبة لكم نتوما. في هذه المدة هذه ما فيها باس انه الانسان يسول، يدور لهم، يسولهم واش وصل ال dossier، واش قريب يتريطا ولا شي حاجه، خصوصا الانسان الا كان كيف قلت لكم في حاله ديال خصو يدير علاج ولا شي حاجه، ما كيكونش مشكل، حيتاش اصلا اي حاجة خلصتوها غيكون le remboursement من بعد، donc هذا ماشي مشكل. ولكن كتقدروا انكم تقولوها لهم بالنسبة للناس ديال CPAM، هكذا كيعجلوا من ال traitement ديال ال dossier ديالكم. Mais اي حاجة خلصتوها ما تخافوش، حافظوا على les feuilles de soins. Les feuilles de soins، فين كتمشي عند شي طبيب وكتخلص شي فلوس، ولا كتمشي لل pharmacie وكتخلص شي حاجه، كتاخذ ديك ال feuille de soins. الوقيته اللي ما كتكونش عندك la carte vitale، هي اللي كتصيفطها لل CPAM، واعتمادا على هذيك الورقة ديال ال feuille de soins علاش كيدار لك un remboursement. Donc هاد المسالة هادي ما فيهاش مشكل. كيف قلنا، كتقولوا CPAM بلي راه عندكم مثلا des consultations كثار، كاينه شي cas هكا، et هما كيعجلوا لكم من traitement ديال la demande. Une fois الامور كتريتا، كيوصلكم un courrier كيقولوا لكم هاكي بلي راه تريتات la demande ديالكم، وهذا هو ال numéro de sécurité sociale ديالكم. مباشرة بعد هذه المرحلة هذه غادي يصيفطوا لكم على اساس باش تكريو واحد ال compte Ameli. هاد ال création ديال ال compte Ameli هي مهمة ومهمة بزاف، حيتاش في داك ال compte Ameli تما فين كيوليو كيبانوا لكم les remboursements ديالكم، تما فين كيبان لكم واش la demande ديالكم ديال la carte vitale دازت ولا مازال، حيتاش تقدروا ديروا la demande من تما. Donc la création ديالتو مهمة ومهمة بزاف. هنا بالنسبة لل création ديال ال compte Ameli، واخا يولي عندكم ال numéro ديال ال sécurité sociale وكلشي، غتلقاو راسكم ما قادرينش انكم تكريو داك ال compte. هنا شنو خصكم ديروا؟ غيخصكم انكم تدوروا في النمرة ديال ال CPAM ديال المدينة ديالكم، وغتقول لهم voilà، راه درت la demande وخرج لي ال numéro sécurité sociale، ودابا بغيت نكريي ال compte ديالي Ameli. كيقول لك OK، عطينا الرقم ديال sécurité sociale ديالك. Et هنا كيصيفطوا لك واحد الكود، هذاك الكود غادي يوصلك فيه تقريبا شي اربعة الارقام، هو اللي غتستعملو ك mot de passe في المرة الاولى باش تكريي هذاك ال compte Ameli، اللي هو ساهل ال création ديالو، وانا نقدر نديرها معكم من بعد الا بغيتو. Et مباشرة من بعد كتقدر انك تكريي وتبدل ال mot de passe ديالك، وهكا كيولي عندك l'espace Ameli. الا ولا عندك l'espace Ameli، ولاو عندك بزاف ديال المزايا، حيتاش كتقدر انك تشوف كلشي، تقدر انك تزيد من بعد la mutuelle اللي غادي نهضر لكم عليها من بعد، كتقدر انك دير فيه اهم حاجة هو الطلب ديال la carte vitale ديالك، la demande. كتقدر مباشرة انك ديرها en ligne، كتزيد التصويره اللي كيطلبوا لك، كتحط المعلومات، وما كدوش تقريبا واحد الشهر حتى كتكون la carte Ameli ديالتك، la carte vitale ديالتك وجدات، وكل شيء كيولي عندك متوفر باش تقدر انك تمشي عند الطبيب وتمشي لل pharmacie وكل شيء بلا ما تخلص. ملي كنقول بلا ما تخلص، فهذا كيعني باللي كاينين اطباء وكاينين بلايص، des cliniques اللي كيقبلوا انه ما تخلص والو، وهما كيتخلصوا مباشرة من عند CPAM، la sécurité sociale. Mais كاينين عاوتاني اطباء اخرين وكاينين كلينيكات اللي كيقول لك خلصنا وانت غادي ترومبورسا من بعد. هذا ماشي مشكل كبير، واخا بالنسبة لبزاف الناس كيطرح مشكل، mais هكذا دايرة الامور، الانسان يتماشى معها كما هي. Donc ان شاء الله الا فاتكم هاد la vidéo هادي وعجبتكم، خليو لي les questions ديالكم في les commentaires باش من بعد ندير لكم بالضبط كيفاش كنكريو l'espace Ameli وكيفاش كنديروا la demande ديال la carte vitale. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.